أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة. أإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس
كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر تظن أن يفعل بها فاقرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة
إلى ربك يومئذ المساق. صدق الله العظيم. चलिए फिर तो पढ़ो।